السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين ديال كاميل تك. نجي اليوم نهضر لكم على دي في ار. الدهوة ولا متواجد في السوق تيخدموه الناس بزاف. اذا جيت نوريكم كيفاش يمكن لكم اول مره ملي كتشريوه كيفاش تتبعوا لي زيتاب باش ديروا لا كونفيغوراسيون بطريقه سهله وجد بسيطه. على بركه الله، حنا الدي في ار دهوة خديناه جديد، حليناه من الكرتونه، برونشيناه في الضو، برونشيني الكابل ديال الفيديو ديالو باش كيطلع في ليكرون، الكابل الفيجيا كيطلع على هذا الشكل هذا. اول ميساج كيعطيكم هو هذا، كتشوفوا معايا كتجيو هنا كتهز له فرونسي ولا اونغلي، كديروا اونجستري، كتطلب لكم المود باس. المود باس اوبليغاتوار خصو يكون دي شيفر ودي لتر، يعني ارقام وحروف ضروري. نديرو على بركة الله 1 2 3 4 مثلا ا بي سي دي، وهنا 1 2 3 4 ا بي سي دي. هنا كيستيون سيكري، يعني شي كيستيون نديركم مثلا كيكون كتعرفوا شنو السؤال يتطرح عليكم من مثلا هاد لابارتي هادي خاصة بان الدي في ار الا نسيتو لو مود باس كتعطيو نتوما واحد لا كيستيون من عندكم، واحد السؤال من عندكم كتكون عارف الجواب ديالو بطبيعة الحال، كتكتبو تما. ومني كدير الدي في ار كتخدم بيه واحد المدة وكتنسى المود باس، كتقول لي اوبليي مود باس، يعطيك هاد الكيستيون هذا. هاد الكيستيون الا جاوبتي عليه صحيح اللي ديجا انت كتبتيه كتكون عارف علاش كتبتيه، كيعطيك الامان باش انك تبدل المود باس، كيعطيك باش انك تبدل المود باس مره اخرى. وكيبقى داك الكيستيون هو داك السؤال كيبقى هو هادشي اللي كاين. مثلا غنديرو مثال، نديرو تليفون، الفون غنجاوب عليه انا بالسؤال فون. هكا كنديرها ديما فون، كيعطيني كندير السؤال فون. ملي كنغلط المود باس بحال مثلا الكليون اللي كنمشي عندهم كندير لهم هاد الكيستيون هذا صافي، هما كيخدموا بالدي في ار ديالهم عادي بلا مود باس ديالهم هما. ملي كنساو عاوتاني كنرجع كيطلب لي الكيستيون، كيقول لي كيستيون سيكري هو فون، كندير لي انا فون تدوز القضيه بخير وعلى خير. هنا الشيما كندوزو عليها بحال هكا كيف كتشاهدوا معنا، تندير زد اللي هي سهله. وهنا كي كتشوفوا معنا هاد البلاصه هادي هنا خاص لادريس ايميل، عاوتاني نفس pour initialiser le mot de passe veuillez l'entrée correcte. يعني هنا ملي كتنساو المود باس كتقول للدي في ار اوبلي المود باس، نسيت المود باس، كيصيفطك واحد المود باس في الايميل، يعني اللي كيحيد هذاك المود باس اللي نسيتي نتايا، وعاد من بعد تيعطيك باش انك يمكن لك دير المود باس ديالك جديد. انا هادي كندير الايميل ديالي نورمالمون هنا، نتوما ديروا الايميل ديالكم كتكتبوه كيما طق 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 @hotmail.fr في المثال. انا دابا غنحيدو باش ما يطلبوش ليا. هنا عاوتاني لي كيسيون دو سيكوريتي كتقلب على اللي كتعرف تجاوب عليهم، مثلا الفيلم اللي كتشوف بزاف، الكولور، الليفغ اللي كتشوف حتى اللي كتقرا زعما، لومبلوا غير كونفو ايتي جون. المهم كتجاوب على هاد الاسئله هادو كنجاوب عليهم انا كاملين. فون مثلا، فون فيما يعطيني شي سؤال غنجاوب عليه فون غننجح باش ان صافي كيعطيك هادي كتفاليديوها هكا. سويفون تخليو هادشي كما هو. هنا من الاحسن هنا كيعطيك فيرسيون اي بي في 4 ماك ادريس ديال الدي في ار، مود ستاتيك ولا دي اس بي. شنو الفرق بين ستاتيك و دي اس بي؟ ستاتيك بانك هاد لادريس اي بي هي اللي كتبقى لهاد ماك ادريس اللي هي الماك ادريس ديال الدي في ار، يعني هاد لادريس اي بي كتولي ديال الدي في ار ديما.
وهنا كيكون مشكل مع الوقت، كيقدر هاد لادريس اي بي يوقع فيها شي مشكل، شي يسبق يكون الدي في ار طافي وياخدها شي واحد اخر، مثلا شي ريسيبتور ولا شي حاجه اخرى التليفون، وكتضيع هاد لادريس اي بي. ملي كيجي الروتور، ملي كيجي الدي في ار تكونيكتا، صافي ترديماري الروتور، ترديماري الدي في ار. باش نتفاداو المشكل اللي كنطيحو فيه بزاف كنديرو دي اس بي. صافي كنديرو سويفون. هنا كليون موبيل، هنايا موبيل باش كتاخد لابليكاسيون، بطبيعة الحال خصها تكون اكتيف لابليكاسيون موبيل. وهنا ان اس اباغي، يعني كتسكاني هاد لو كود في لابليكاسيون. كيف كتشوفوا معنا دابا هاد الجوج هادو مختلفين. هنا كتسكاني باش يعطيك الكود اللي هو هذا كي كتشوفوا ديال دي في ار. صافي كي كتشوف معنا نديرو سويفون. هنايا هادشي كندير سويفون، ابي سويفون تيرميني. هنا هاد البيب بيب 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 اللي كتسمعوا بالعين خليتها باش تفهموا شناهي. هذاك كيعطيك لي زانفورماسيون ديال الالارم، يعني الالارم كاين مشكل، بيرت فيديو 1 2 3 4، يعني بيرت ضياع ديال الفيديو بربعة، يعني ما كاينش فيديو بربعة، حتى كاميرا ما طالعه عندنا هنا. اوكان ديسك، يعني اوكان ديسك هذا هو تا هو مشكل، ديسك دور ما راكبش، يعني ما كيسجلش، يعني يبقى يدير الالارم. دي كونيكسيون ريزو، يعني لا كونيكسيون ريزو ما كايناش، ديال الانترنت راه ما كايناش. هادو هما المشاكل اللي كاينين. كنخرجو بوطون ضربات اللي هي اليمنيه، عاوتاني كندخلو نوركو على اليمنيه، كنمشيو للمنيو. هادشي خصكم تتبعوا معايا كي كنديرو باش الدي في ار يكون مقاد مزيان. كندخلو للسيستم، اول حاجه كنمشيو ليها سيستم، هاهي دات اند اور، كنحيدو هادي، عقلو معايا هادي راه مهمه، كتورك عليها كديرها بليس ان. حنا في المغرب دابا عندنا بليس ان. عندنا هنا عاوتاني الساعه، هنا التاريخ. في الغالب التاريخ تيكون صحيح، لا هذا تيكون صحيح، لا التاريخ كيكون صحيح، الوقت اللي كيكون غلط. عندنا دابا هنا 13 23 و 28. شوف راه ما كنديروش ابليكي، ما كنديروش اونجستري، هاد لابارتي هادي بوحدها. هنا كنديرو هادي بليس ان، هنا كنقادو المكانه ديالنا، هادي لا دات هي كندير اونجستري. كي كتشوفوا معنا هنا تبدلات لا دات، ولات لا دات اكزاكت، عاد كنديرو اونجستري، كنخرجو في حالتنا. هنا كيف قلت لكم هاد التي تي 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 هي ديال المشكل ديال الديسك دور. الديسك دور راه اما ما خدامش اما ما راكبش. دابا في هاد الحاله راه ما راكبش. هادشي اللي خصكم تعرفوا معنا بالنسبه للدي في ار. دابا نوريكم المره الجايه ان شاء الله الدي في ار راكب فيه الديسك دور، كيفاش نديرو الريشيرش الى كان شي اكسيون قديمه ولا هذا. المهم هذا وريتكم كيفاش الدي في ار جديد كيفاش كيركب، شفتوا لي زيتاب ديالو. هادشي اللي كاين. كنتمنى من هاد الفيديو يكون عجبكم، متبخلوش علينا بلايك وتابوناو معنا في لاشين باش يوصلكم كل جديد. شكرا.